صباحكم وكل اوقاتكم حبايب قلبي، صباح الورد والياسمين لعيونكم الحلوين. لابسه وطالعه بكير، رايحه اجيب اغراض الاكله. اكلي بحبك انا كتير، وجاي لعندي انسانه غاليه على قلبي وكمان بتحبها كتير، وعطول بتقلي مالك من ايدك هالطبخه غير. شو هي يا ترى هالطبخه؟ قبل ما اقلكن ومن بدايه الفيديو مش من نهايته، اعملوا اشتراك بالقناه، تفعلوا جرس التنبيهات ليوصلكم مني كل جديد، لاني بحبكم كتير. حطولي لايك وكومنت حلو مثل قلوبكم. انا جاهزة وبدي اطلع من البيت واجيب الاغراض، خليكم معي وشوفوا الوصفة وكفوا الفيديو للاخر، بحبكم كتير. وانا طلعت من البيت بس بدي افهم هالعجقة كلها، العالم على الطرقات كيف قادرين يتحملوا هالشوب وهالشمسات؟ يعني ما صار لي دقيقتين طالعة من البيت حسيت اني عن جد بدي ابرم وارجع على البيت. دخيلك يا ربي، شو هالشوبات هودي اللي عم ناكلهم. عند الخضرجي ما شاء الله، عن جد الخضرة بتشهي القلب عنده، بس انه الاسعار مش معقولة، الغلا مش معقول. ما عجبتني اللقطيني انا، وبحب مربى اللقطيني كتير، شي نهار بدنا نجيبه ونعمله. نقيت خضرتي ونقيت كل شي بوزه للاكل اللي بدي اعملها، وجبت شوية فواكه، شوية مانجا مصرية. هلا بالبيت عندي ما حدا بياكل المانجا غيري انا، فبحبها كتير. بجيب المانجا المصرية هيك بالسهرة تكوني عم تتابعي شي مسلسل غير شكل. هون رجعت على البيت وبدي بلش بسرعة بالطبخة قبل ما يوصل تقريبا يعني 5 أو 6 روس بطاطا. عملولي صينية اسم الله، تغدينا كلنا سوا منها، ضلوا فيها صحن تقريبا. يعني بتغدي عائلة ب6 أفراد. كيلو بطاطا. هلا بدي أقشرهم وغسلهم كتير منيح وبدي اسلقهم. ليه عم اقشرهم قبل ما اسلقهم؟ لانه بحب هيك، ما بحب انه تنسلق البطاطا بعدين اقشرها. ولما تقشريها قبل ما تسلقيها هيك اسرع، ما بتاخد معك 5 دقايق سلق. يعني اوين دغري اسرع بكتير من انك تحطيها بقشرة وتنطري لتستوي. خلصت البطاطات وغسلتهم وبدي اقطعهم ودغري اوام على النار. قطعتهم شرايح هيك وحطيتهم بالطنجرة على النار. عن جد ما أخدوا معي 5 دقايق، البطاطات كانوا مستويين لأنه مقشرين ومقطعين. هلأ بدي جيب الخضرة. عندي فليفلة، 3 حبات كبار فليفلة، وبندورة وبصل. حبلش أنا هلأ بالفليفلة، بدي أقطعها شرحات صغيرة مكعبات. أنا بحب الفليفلة كتير كتير كتير، وكرمال ولادي ياكلوها بخليها تدبل شوي انا وعم قليها، كرمال ما يحسوا فيها واضحة قرشتها بالاكل. بس انا اذا بترجع الي ما بحب ستويها كتير بالاكل لاني بحبها. فهون بدي اخلص كل كمية الفليفلة، اعملهم مكعبات صغار. بجيب البندورة بغسلهم اكيد. بدي اتأكد من البطاطا، قلتلكم ما اخدت 5 دقايق، كانت رايحة مستوية على الاخر. البطاطا استوت، الفليفلة خلصت، وهلا بدي انزل بالبندورة على المكنة اسرع لإلي. هلا فيكن انتو تقطعوها بالسكينة مكعبات مثل الفليفلة نفس الشي، بس انا لانه حاوز المكنة فقلت هيك انا مطلعتها بعمل البندورة فيها قوام. مثل ما شايفين فرمتن دغري، ما اخدوا معي ثواني، كانوا جاهزين. والبطاطا كمان بدي احطها بالمكنة. ما شاء الله عن جد هالأكلة بتشهي القلب طلعت.
اللهم صل على سيدنا محمد. يلا صلوا على النبي معي. حطينا البطاطات وبدي نزل الزبدة فوقهم هني وسخنين، انا ما بترك البطاطا لتسقع. بدي احط 3 مكعبات زبدة فوقها وبدورها للمكنة دغري قوام. هي وعم تبرم المكنة، هي وعم تفرم البطاطا، حازيد نص كاسة حليب ورشة ملح. يعني حطيت البطاطا، حطيت رشة ملح، 3 مكعبات زبدة، نص كاسة حليب. حطيتها نص الكاسة كلها، حطيتها بقلبهم، يعني ما خليت حليب بالكاسة. هون كانوا خلصين البطاطات جاهزين. هلا بالتقلية على النار رح نزل مكعب زبدة هيك حلو غير شكل، وبدي زيد شوية زيت نباتي فوقه. بدي انزل بالبصل ليستوي اول شي. بدي البصلة تدبل تصير لونها ذهبي. همت ما تصير لونها ذهبي البصلة، ما بتركها تحمر، لا بس ليصير لونها ذهبي بنزل باللحمة عليها. هلا للمقدار اللي انا عملته بكفيني نص كيلو لحمة، بيطلع ما شاء الله كمان زايد. يعني الحشوة اللي عملتها للصينية البايركس انا فضل منها تقريبا نص الكمية. تخيلوا انه اسم الله عن جد، حتى فيكن تقللوا من كمية الحشوة. يعني انا زاد عندي من الحشوة تقريبا نص الكمية. دبلت البصلة، بدي انزل باللحمة دغري عليها. بحط فوق اللحمة ملح، رشة بابريكا، ورشة بهار اسود، وال7 بهارات اكيد ما بنساها. هيك تمام، بهرت اللحمة صارت جاهزة. واكيد انتبهوا من الملح لما تحطوا الملح بالحشوة، ما تكتروا ملح على البطاطا. يعني انا انجأ حطيت ملح على البطاطا كرمال ما تطلع معكم مالحة. اكيد هيك ملحها طلع مزبوط 100%. هلا بدي انطرها شوي لتستوي البطاطا على لتستوي اللحمة على الاخر، وبدي انزل بالفليفلة نقلبهم. بدي اتركهم يدبلوا مع بعضهم شوي. بدي اتركهم يتبلوا شوي مع بعضهم، وبس يتبل الفليفلي بدي انزل بالبندورة عليه. عن جد يخزي العين، كانت فيها بركة كتير هالأكلة. والصوص طلعت كتير زايدة عندي. فانتو اذا عم تعملوا انا بفضل انه تزيدوا كمية البطاطا بعد اكتر، وتعملوهن صينيتين، لانه هالمقدار من الحشوة بكفي صينيتين مش صينية واحدة. بدي اتركها تتسبك البندورة على النار لتستوي هيك وتصير ماسكة بعض الصوص تماما. هيدي هي غلت البندورة وصارت غير شكل، والريحة دمار، ما بخبركن عن جد الريحة بتعقد. ايوه تمام. هيك بدي اطفي تحتها، وبدي اجيب صينية البايركس بدهنها بالزبدة كلها سوا. هلا في ناس بتحب تدهن سمنة، هيدي انتي وذوقك انه شو بتحبي طعمة شو اكتر. انا بفضل الزبدة اكتر من السمنة. فدهنت البايركس الزبدة، وبدي انزل بالبطاطا. بفرد البطاطات على الصينية كلهم. بعد البطاطا اللي عملناها سوا بدي انزل بالحشوة. صدقا والله هيدي الحشوة اذا بتحطوها عراية بنتي الصغيرة، ماما انا بدي حشوة، تعمل هيك ماما انا بدي حشوة، بتحب صبلها بصحن الحشوة تقعد تاكلهم بالخبزة. هنا وعافية على قلبهم، وصحة وعافية لكل اللي اكل. بدي مد الحشوة عليها كلها.
اللي عم بشتغل فيهم كلهم سخنين، يعني البطاطا سخنة والحشوة سخنة، وما تخافوا أبدا. لازم تكونوا مدورين الفرن على درجة حرارة 180 داير حامي. هلأ حطينا طبقة البطاطا، بعدين فوق الحشوة بدي انزل بالجبنة الموزاريلا على الحشوة. جربوها واعطوني رأيكم. وهون كمان الموزاريلا هيدي اختيار شخصي، فيكم تحطوها وفيكم لا، مش شرط بأكلة البطاطا بوريه انك تحطي الموزاريلا، بس انا وعائلتي منحبها هيك. بدي غطي الطابق الفوقاني فوق اللحمة والجبنة، بدي انزل بالبطاطا الباقي عندي. هلأ هون فيك تحطي برش الكعك المبروش، بقولوا له بقسماط بالمصري، هو الكعك المبروش. انا ما بحب، انا بحب الجبنه الموزاريلا اطيب بكتير من الكعك المبروش رشه فوق البطاطا بيري. فانا حطيت الوجه تبعه لكله موزاريلا وبدي فوتها على الفرن. كمان ما بتاخد شي بالفرن، يعني انجأ 5 دقايق بتكون منتهية على الاخر ودغري على الاكل. الفرن حامي قبل ب10 دقايق، وهون طلعت من الفرن و100 صحة وهنا. ما تنسوا حبايبي الاشتراك بالقناة واللايك.